السلام عليكم. الدرس الثاني ان شاء الله في لي فيغور دو ستيل، وهو داخل في البارتي الاولى اللي كتسمى لي فيغور دو رابروشمون، المقارنه او تشبيه. كنا شفنا لا كومباريزون هو تشبيه باداه، دابا لا ميتافور كيتسمى تشبيه بدون اداه. لا ديفينيسيون اللي كاينه ديال لا ميتافور في لي ديكسيونير ديال لي فيغور دو ستيل: لا ميتافور هو تشبيه بدون اداه او الاستعاره، اللي كتسمى باللغه العربيه بالنسبه لي زيليف التلاميذ ديال بروميي باك علميين راه عندهم في العربيه الاستعاره. لا ميتافور il consiste à rapprocher deux éléments، نقارن شيئان، deux éléments. الاول كيتسمى لو كومباري، دوزيام كيتسمى لو كومبارون، كي ont un point commun، عندهم واحد وجه الشبه، ولكن sans le til de comparaison. اي جمله فيها تشبيه ما فيهاش الاداه كتسمى une phrase métaphorique. لا ميتافور، لا ميتافور هو تشبيه بدون أداة. il consiste à rapprocher deux éléments، نقارن شيئان. الأول كيتسمى لو كومباري، الثاني كيتسمى لو كومبارون، المشبه والمشبه به، بحال لا كومباريزون. مي لا كومباريزون كاين لو تيل دو كومباريزون، هذاك كيتسمى تشبيه بأداة، يعني بأداة تشبيه، وهذا sans le til de comparaison. L'exemple: l'homme est un roseau. l'homme الإنسان مثل القصب. هذا مثل صيني ديال الشينوا، كيقولوا الإنسان يعني أي طيار، أي موججات ليه كيبقى بحال القصب، كيمشي معها ولكن كيرجع للأصل. l'homme est un roseau، c'est une phrase métaphorique car il y a le comparé، كاين le comparé المشبه l'homme ها هو، وكاين roseau le comparant. إذا هنا pourquoi une phrase métaphorique؟ car il y a deux éléments، le comparé l'homme بحال un roseau. هنا غنشوفوا كلك اكزومبل. باغ اكزومبل في اونتيغون، من عطات اونتيغون الكريون كويزيني الطباخ، اذا كريون اي ان كويزيني، ولكن عطات ليه ديريكتومون كويزيني، فسي اون فراز ميتافوريك. فهنا بانت لو كومبارون، ما كانش لو كومباري. باغ اكزومبل هنا لو تيل كومباراتيف ني با اكسبريمي دون سيت فراز. علاش؟ لان الا درنا لوم اي سومبلابل ان روزو، سي اون فراز كومباراتيف، ولكن هنا اون فراز ميتافوريك حيت ما كايناش الاداه، كاينه غير لو فيرب اتر. اتر هنا لعب الدور ديال الاداه غير مباشره. لا ميتافور بحال assimilation entre deux termes. par exemple notre cœur est un livre où il manque des cordes. القلب ديالنا بحال شي كتاب اللي خصو العقد، كتعرفوا الكتاب فيه داك العقد، يعني القلب ديالنا بحال شي كتاب غالي. اذا هنا phrase métaphorique car il y a deux éléments، notre cœur هي هذا le comparé، un livre le comparant. هنا une phrase métaphorique car il y a deux éléments، etc. وغنشوفوا quelques exemples اللي تحطوا في les examens. Identifier le comparé et le comparant dans les métaphores suivantes. Par exemple, Victor Hugo, le dernier jour un condamné. Le condamné à mort, le personnage principal, كيهضر مع السجان le guichetier. قال ليه une forêt pour toi c'est un monstre hideux. هذه الغابة ديالك يعني ساحة ديال الإعدام، ولكن وحش بشع. إذا اش عندنا هنا؟ il a comparé la forêt comme un monstre hideux. هنا كاين اتر اللي لعب الدور ديال أداة غير مباشرة. إذا une forêt le comparé، monstre hideux le comparant. La phrase suivante: votre âme est un paysage choisi. verni الروح ديالك بحال لوحة تعبيرية مختارة. إذا votre âme c'est le comparé، un paysage choisi معها c'est le comparant. La boîte à merveilles: ma mémoire est une serre fraîche. سيدي احمد السلوي لا كومباري سا ميموار، 30 عام هو كتب الروايه وكيقول بان لا ميموار ديالو بحال الشهاب ديال النحل طري. اذا ما ميموار سي لو كومباري، une serre fraîche le comparant. La phrase suivante في la boîte à merveilles: les lendemains des fêtes étaient du jour morne. ايام كئيبه بعد لا فيت دو عاشوراء. اذا عندنا لو كومباري les lendemains des fêtes et le comparant les jours mornes، etc. هادوك سي سون دي زيكزامبل، يعني فيما كيكون لو كومباري هو الاول، لو كومبارون هو الثاني. سو سون دي زيكزامبل جبناهم بور لا كومبريونسيون ديال هاد لا فراز ميتافوريك.
إذا هذا هو لا ميتافور، بحال لا كومباريزون، هذاك تشبيه بأداة وهذا تشبيه بدون أداة. هنا كنساليو الدرس ديال لي فيغور دو رابروشمون، هو اسهل فيغور تقريبا، غير خصنا نعرفوا المعنى ديال لا فراز ونجبدو فيما كاين تشبيه. كاين اداه كتسمى لا كومباريزون، ما كايناش الاداه كتسمى لا ميتافور. لا غراداسيون هو لي فيغور دانسيستونس، داخل في الدرس ديال لي فيغور دانسيستونس. لا غراداسيون هو التراتبيه، انيميراسيون، بحال انيميراسيون ولكن هذا ديال الكلمات. إذا لا غراداسيون في لا ديفينيسيون ديالو انيميراسيون دو مو، تراتبية ديال الكلمات أو دو جروب دو مو أو جمل ordonné selon la progression dans l'intensité، يعني مرتبة على حسب المعنى. إذا لا غراداسيون هو التراتبية كلمة أو جمل على حسب l'intensité، المعنى القيمة ديالها. باغ اكزومبل كاين دو تيب ديال لا غراداسيون، كاين لا غراداسيون كرواسون تصاعدي، يعني كتطلع الكلمة 1 2 3، وكاين لا غراداسيون دي كرواسون تنازلي. باغ اكزومبل كنا درنا هاد ليكزومبل ديال القذافي من الحرب ديال ليبيا، ملي قال شومبر باغ شومبر، بيت ميزون باغ ميزون، دار رو باغ رو، ولا كارتي باغ كارتي، زنقة. اذا هنا كنشوفوا لا غراداسيون، اصغر حاجه هو الشومبر، لي شومبر هما البيوت، كيكبروا كيعطيو الديور، كيكبروا كيعطيو الاحياء. اذا سي لا غراداسيون كرواسونت. قذافي هنا 1 2 3 كنطلعوا، يعني هنا لي تيرم سون بلوز اون بلو فور، كتطلع الكلمه من 1 2 3، هذه كتسمى اسوندونت ولا كرواسونت. باغ اكزومبل دي كرواسونت ولا ديسوندونت هما الكلمات موان فور، اقل. باغ اكزومبل شي واحد جو سوي غافي يعني السعاده الحقيقيه، يعني فرحان بزاف، ناشط. هنا غافي شويه اوغوز سعيد، شويه كونطونت مبتسم. فهنا كنشوفوا لي تيرم كتنقص، الكلمات كتنقص. هنا نزيدو 3 ديال نجمات، هنا 2 ديال نجمات، هنا نجمه. اذا هنا لا فراز كتنقص من 3 2 1. اذا غافي كنت فرحان، ناشط مزيان، شويه اوغوز سعيد، شويه كونطونت. وهنا غنشوفوا ليكزومبل باغ اكزومبل لو كوندانيامون. لو كوندانيامون فاش دخل المحكمه كانت فكره اوريبل، مرعبه. فاش بقى 6 موا، فاش بقى 6 سيمين، 6 سيمانات، ولات دمويه. فاش بقات 6 ايام ولات معذبه. اذا هنا اشترى. اذا كل ما كون لو جور دو لا كونداناسيون ا مور سابروش، الى تقترب يوم الاعدام، لو كونداني ا مور سو سوف، كيعاني اكثر. في الاول كانت مرعبه ما تسوقش لهاش، من بعد فاش بقات لو جور دو لا كونداناسيون، نهار ديال الاعدام قرب، ولات سونغلون دمويه، عاد امبلاكابل معذبه. اذا سي لا غراداسيون كرواسونت. سيدي محمد جي 6 ans، دابا عندي 6 سنين. لاني بروشان جو نوري 7 8 9 et 10 etc. اذا عندي هنا لا غراداسيون كرواسونت. علاش؟ لان 7 8 9 10 هادو سو سون لي زيكزامبل ديال لا غراداسيون. souligner les termes de gradation dans les phrases suivantes et indiquer واش la gradation croissante ou la gradation décroissante. Par exemple, chaque jour, chaque heure, chaque minute, chaque seconde لو كونداني امو، كل نهار، كل ساعه، كل دقيقه، كل ثانيه كنعني هذيك الفكره ديال الاعدام. اذا هنا عندنا لا غراداسيون ديكرواسونت، من نهار، من ساعه، من دقيقه، من ثانيه. سي لا غراداسيون ديكرواسونت ولا ديسوندونت، فالكلمه هنا طالعه. حنا فقط الى عندنا 1 2 3 3 ديال لي مو كتسمى لا غراداسيون، ما بقاش بقى كاع نوصلوا للرابعه، بدنا 4 3 ديال الكلمات. لا يجعل البركه، هذيك هي لا غراداسيون. لو كونداني عاوتاني في الاول قبل الاعدام، جو ني بلو كون بونسي، كون كونفيكسيون، كون سيرتيتود، كونداني امور. اذا في الاول كانت فكره في المحكمه، فاش بقات 6 سيمين كانت اقتناع، ثم ولات يقين، سيرتيتود سي كونداني امور. يعني هنا ليدي ديال لا كونداناسيون امور كتطور. quand le jour de la condamnation à mort s'approche، إذا اقترب الإعدام كتطور. إذا سي لا غراداسيون كرواسونت. لو كونداني ا مور الى طلقوا ليه، يعني كيقول لك الى طلقوا ليه ولا حر، غيتمشى في السجن، تخوتي هروله، كوغي كيجري، فولي غيطير، يجي ليبر حيت فرحان يولي حر. سي لا غراداسيون كرواسونت. كلشي هذا سو سون لي تيب ديال لي غراداسيون اللي تحطوا في لي زيكزامان ديال ريجيونال المغرب كامل.